يا معلم شو بتسوي؟ اليوم يا معلم جبنا لك منتج لازم يكون موجود في كل سيارة يا معلم، بوستر التشغيل يا معلم. بتشحن عليه تلفوناتك، قوي جدا، بشغل السيارة بكل سهولة، بس بتحطه يا معلم على بطارية السيارة وبتشغل يا معلم. بشغل سيارات 12 فولت 16 فولت 19 فولت، تشحن تلفوناتك عن طريقه، معاه وصلة شحن، معاه شاحن للبيت.